عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متتبعين مشكور، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم في احسن الظروف والاحوال. كما كتشوفوا اننا سميده البيضاء وكتجي بها الحرشه رائعة، ما كضر ما حتى شي حاجة. وبغيت نشارك معكم هذه الحريشه. بالنسبة للاخوات، الله يحسن العوان، هذا الوقت مع الغلا، مع هاد الوقت كلشي غلا وكلشي، ولكن وليداتنا كيبغيو الحرشه، مادام كيبغيو الحرشه ما نحرموهمش منها. وحتى الا كانت كضر شي واحد الحرشه، بهاد الطريقة هادي كتجي زوينة وصحية. كما كتشوفوا عندي هنايا السميده، وعندي هنايا الملحة، وعندي شوية ديال الخميره الفورية، تقريبا شي معلقه صغيرة، والمليحه القياس اللي غادي يقدنا. وهنا عندنا سميتو، هنا عندنا كيلو ديال السميده، كيلو، حيت من غير واحد شوية باش سميتو، باش ندير بها هاد شوية، حيدناه على حساب، فهمتوا؟ حيت هاد شوية غير في الميكا باش نديرو في الطاجين، ندهنو بالزيت وندردر من تحت، وعاد كنحيد من هنايا اللي فيه الزيت. هانتوما تابعوا معايا. وغادي نديرو شوية ديال السكر سنيده كما كتشوفوا، ها هو هذا. غادي ندير سكر سنيده، هانتوما غادي ناخذ واحد المعلقة ديال السكر، هذه هي، غادي ندير لها بحال هكا، كتجي زوينة هاد الطريقة هذه. هانتوما الاخوات غادي نديرو لها بحال هكا ونكملوا، عاد نديرو الزيت. غادي ندير في دابا الملحة، هانتوما، حيت انا العلاقة ديال التليفون ما عنديش، وغادي تتابعوا معايا الطريقة. دابا عندنا الملح، ها هو هذا كما كتشوفوا، الملحة على حسب الذوق. هانتوما نبداو نخلطوا هاد الكمية هكذا بحال هكذا، ونولي عاد نديرو الزيت، وانا نتابعوا معايا. كما كتشوفوا الاخوات، من بعد ما دهنت الطاجين ديالي بالزيت، ها هو هذا، غادي نقبض السميده بحال هكا، وغادي نرش عليه السميده اللي ناشفة بحال هاد الطريقة هذه، وصافي. غادي نرجع عاوتاني ندير هنا الزيت معاكم، هانتوما تابعوا معايا. غادي ندير هنا شوية ديال الزيت، ها هو هذا، تقريبا واحد نص كاس ديال الزيت. دابا انا كنصور لكم بيد وحده. وغادي نبدا نبسبس. كتشوفوا الاخوات، كنبدا نبسبسوها بحال هكذا بهاد الطريقة، بهاد الشكل. بسم الله على بركة الله. هانتوما نبسبسوها مزيان، وعاد نديرو لها عاوتاني الماء. كما كتشوفوا الاخوات، راني كنصور غير بيد. هانتوما من بعد ما بسبستها مزيان وحركتها وخلطتها مزيان بسويته، حيدت باش نكرص. هو هذا، هذاك الاول اللي درتو في الطاجين ما كانش مخلط بالزيت، هذا مخلط من هذاك اللي كنت فيه السكر والزيت. وعندي دابا، هانتوما كما كتشوفوا، عندي هاد القبيصه ديال الخميره الفورية، غندير واحد بحال شكل الحفيره هنايا، وغادي نحطها بحال هاد الشكل. وغادي عندي هنايا الخميره البلدية، بالنسبة للاخوات اللي كضرهم المعدة وكضرهم هاد الحرشه في المعده. هانتوما غادي ندير غير الماء ديال هاد الخميره البلدية بحال هكذا، غادي نضيفو هكا، بسم الله. هانتوما غتبقى لي هنا الخميره ديالي، العجينة، الخميره ما شاء الله عندها زوينة. غادي نجيو بواحد الاناء فيه الماء بحال هكا، وغادي نكبو على داك الخميره، صافي. وغادي نخلط، هانتوما بحال هكذا، صافي. وقياس كنديرو على عينينا ميزاننا. انا حيدت الزليفه من الكيلو، هانتوما صافي. كنبداو نخلطو ونديروها في الطاجين ديالنا. وسمحوا لي، راني غير كنصور لكم هي بيد. ودابا من بعد ما خلطتها، هي هذه الطريقة ديالها، كتكون على هذا الشكل هذا خفيفة. هانتوما صافي، حركتها مزيان باش تخلط لي بداك الملحة وكلش. هانتوما كتكون خفيفة، كنحركوها بصباعنا ماشي نعلكوها، على هذا الشكل هذا، صافي. وغادي نديروها دابا هنا، هانتوما كتخوى بسرعة بحال هذا الشكل، صافي. وغادي ندوز نقرصها لانني ما عنديش، كندير دابا بيد وحده بحال هذا الشكل هذا. كتمشي لنا بسرعه، يمكن نديروها غير بيدينا بحال هاد الطريقة هذه. هذه هي الشكل اللي كندير هاد الحريشه، كنديرها يوميا تقريبا، وليداتي كيبغيوها. ال goûter او الفطور. انا كنت كضرني، دابا بهاد الطريقة هذه ما كضرنيش الحمد لله. هانتوما على هذا الشكل هذا، تابعوا الطريقة وغادي تجيكم زوينة ان شاء الله، رائعة كما كتشوفوا على هذا الشكل هذا. بعد ما بسطتها هكا مزيان، دابا غادي نحاول نديرو هذيك السميده اللي عندنا مخلطه، كندردروها بحال هكا، كنمشيو بها الوجيه ديال الحرشه. وغادي تتابعوا الطريقة حتى الاخر، وان شاء الله يا ربي غادي ترحموني عليها الا جربتوها الطريقة هذه. ما تقولوش انها مصوبه بالسميده البيضاء. هانتوما غير هكذا كنبسطوها بحال هكا، بحال اللي كنقادوها صافي على هذا الشكل، وكنصوب الجوانب بالمعلقه. وغادي تتابعوا معايا الطريقة حتى الاخر ان شاء الله يا ربي. هو الشكل ديالها فاش غطيب ان شاء الله غادي نوريها لكم، وبسلامه. من بعد كنديروها بحال هكا من الجوانب صافي حتى كتقاد. هذا هو الشكل ديالها. عاوتاني تاني انا هاد الحريشه ديالي، ومنين غادي ان شاء الله طيب غادي. الاخوات، هذه هي الحريشه ديالنا، كتجي محمرة من الجنيبات من كل شيء. ها ما شاء الله، ها هي هذه وهي فتيتيه. المهم ها نتوما غادي نحطها هنا ان شاء الله، وهذه هي الطريقة ديالها، كتجي غزاله ما شاء الله. يلا هاي حيد. والاخوات، هذه هي الطبيله ديالي متواضعه. كما كتشوفوا هذه الحريشه كتجي رائعة ما شاء الله. كنتمنى ان شاء الله يا ربي ديروها وراه ما تضركمش رمضان، والعواشر مبروكين ان شاء الله ليكم بالطول العمر والصحة والسلامه، واللي مريض الله يشافيه، واللي ناوي شي حاجة الله يوصلوا ليها ان شاء الله يا ربي، والوليدات الله ينجحهم وموليدات المسلمين جميعا يا ربي. كما كتشوفوا هذا البريريد ديال اتاي ديالي هو هذا، درت بريريد اتاي غير انا وليداتي. وكما كتشوفوا هذه الحريشه ديالي، وهذا شوية ديال الكاوكاو عندي محمر كنصوبو تا هو في الدار، ما كنشريش نصوب، وزويته بلديه وزبيده بلديه، ايوا شوية ديال الزريعه وصافي. والفورماج السهلة اللي تنصوبو ان شاء الله وننزلو معكم واحد الزيتون ان شاء الله نحطو لكم في ملي نكون كنصوبو. وتبارك الله عليكم. هذه الحريشه ديالنا كتجي غزاله وفتيتيه، غادي نقطعها قبالتكم باش تشوفوها. ها نتوما، انا جبت غير الموس اللي كنقضي به عادي، راه كل واحد عنده خيره في بيتو. انا المهم هاد الفيديو سجلته غير على غفلة. كما كتشوفوا هي هذه الحريشه كتجي فتيتيه رائعة. كنتمنى ان شاء الله الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. هذه راه غير السميده البيضاء. والسلام عليكم الاخوات، وتبارك الله عليكم ما شاء الله عليكم. يلا السلام عليكم، عواشر مبروكين. وما تنساوش الاخوات j'aime وال partage، وتبارك الله عليكم.